ما عم تجلي عن امك؟ مالك شايفه ايديها مقشبه؟ يبلاكي بنتك شو شاضومه، يخرب بيتك من حالك. امبارح كنت عامله ما عجبك البرغال؟ يخرب بيتك من حالك، لا تخليني اعورك. ها كلمة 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 كلمة. ما كلي على قامتي، كلي على قامتي ان شاء الله. زيحي الشنطة، الشنطة الشنطة. بدي اقعد هون تمشيني على الشمسات، قال لي الدكتور اللي ظهرك على الشمسات. ايه تمشيني، بتعرفي انت والله الروماتيزم ما عم يتركني. يلا الله يقويك. والله وكيلك زردات ظهري مفكوكة. مين محروسة؟ بنتي. بنتك؟ يي تمشيني ان شاء الله بتشبهيها. يخرب بيتك. مبسمة طالع لابوها. ايه تمشيني، باين عليكي. عرفتي شلون بقى؟ ما سمعتيني يعني. والله ساعدتك. لا انا جليت، مش الطفل. امبارح مين اللي جلى؟ انا اللي جليت. يو يخرب بيتك من حالك، ما عم تجلي عن امك؟ مالك شايفه ايديها مقشبه؟ يبلاكي بنتك شو شاضومه، يخرب بيتك من حالك، بنخلفكم بنبزكم مشان انتو شايفه والله. لك ما بيستحوا على حالهم هالجيل. محضر خير. يو كاينه محضر خير تمشيني. على طول نحن الكبار بنشتغل وبنتعب والصبايا بيقعدوا بلفوا. ايه والله بلشت تفقشي على هالتلفونات، مو شاطرين لي غير بالوسواس. ايه والله. محضر خير. لك تمشيني ما بدي يكون محضر خير، مع حق امك، بلاكي بقتلك، بلشي غير ترمشي بعيونك. انت شو دخلك؟ دخلني تمشيني دخلني، انا قاعدة هون صح مشان ما اتدخل بدي اتدخل، ما بغضب. لا عم يعجبك طبخه. ايه والله. انت كل يوم عم تطبخي لنا برغل ورز، برغل ورز. لك ملكي منفوخه من البرغل انت الثانية تمشيني. يعني شو بده الواحد ياكل؟ هذا اكل البيت. بس مو كل يوم. لك شو بدنا كل يوم يخرب بيتك من حالك، بدنا نجيبوا لك غير البرغل. يو الله وكيلك نفخته لابني من البرغل، كل يومين برغل برغل برغل. ايه مو لازم تشتغل كل يوم برغل وعدس. برغل وعدس، ما عجبك العدس؟ هذا الحاضر، عجبك بتاكلي بتطبخ، هذا اللي بطبخ لك اياه، شو ما بطبخ بدك تاكلي. يوه تمشيني على الخبزة والزيتونه، كنت انا وجوزي عايشين. شو دخلك؟ يوه بالتكيه وقت كان يشتغل بالتكيه يقبشني ان شاء الله، الله وكيلك كنت نام بال شو اسمه. ايه والله تمشيني نحن. وما نعترض ولا شيء، شو ابدا. خلينا ناكل. يخرب بيتكم من حالكم. لا اكله ولا شربه. مو عاجبكم شيء. خالتي خليكي محضر خير. لك كاينه محضر خير يخرب بيتك، ان شاء الله عم بصلح بيناتكم. انت شو دخلك؟ لميتوا الحديقة عليكم انتوا تتهابروا انتوا التنتين. عادي هذا حديث. هذا نقاش. لك شو حديث؟ شو حديث خاص لك تقفشيني؟ شو حديث خاص ولا علامتي ان شاء الله؟ طولي بالك مشان ما يجعلكم المفاصل. الروماتيزم شيتي؟ الروماتيزم تبعك بيأثر عليك. ايه والله تقفشيني، قال لي ظهرك على الشمس. برغل بكوسه خلص. برغل بكوسه؟ شلباطه. شلباطه؟ شلباطه وبرغل بكوسه، قولي لي الله. ايه هو شلباطه تقفشيني. امبارح كنت عامله ما عجبك البرغل؟ يخرب بيتك من حالك، لا تخليني اعورك. ها ما عجبها قال. سكبي لي سكبي، خليني اخذها معي على البيت. تعي لعنا بالطرف. يو وين ساكنين انتم؟ قبلانه وفيه بالمهاجرين. بالمهاجرين، ايه تمشيني بطلع على المهاجرين، ليش لا؟ بيت بنتي فوق. طلعتي بيجعوك المفاصل. لك يخرب بيتك من حالك، مفاصلي لا تقفشيني وقت الجد، مفاصلي مثل الجلانديزر، بشوت شوطان. اهل اول كلهم قوايا. ايه والله تقفشيني كلهم قوايا، لكان تقفشيني ماكلين نحن. بتسكتي بتاكلي. ايه لكان بتسدي باجوقك، ما بتحكي شيء جدا قطعا يعني. لكن لا بتساعدي بالطبخ ولا بالشغل، كمان بدك تعارضي. لك قليلة ادب لانك قليلة ذوق، يخرب بيتك من حالك، ما برشي غير ترمشي. خالتي عم نحكي انا وامي، انت لو سمحتي لا تتدخلي. مو بايدي تقفشيني، مو بايدي، بدني بفور، ما بغدر. اذا ما تدخلت بنقتل والله. على سلامتك، طولي بالك. ايه والله. على كيفها، على الحالتين مو على كيفها، انا شو بساوي بتاكل؟ ايه تبشيني شو ما ساوت تاكل، بتبوسي لها ايدتين التنتين. لكان بالاكل وبالشغل ما في ايه مجال. اذا ما رضيت حابب بس بتلفني لي، اعملي لي انا هون دائما مشلوحه بالحدايق. هلا بعطيكي رقمي وبحكي معك. لا ايه تقفشيني، عندك سلولي؟ عندي. ايوه هو هذا، هلا بعطيك الرقم شيتي. ايه عجبك البرغل هلا ولا لا؟ يعجبها مو على كيفها. ايه لا يعمل لك نفخه هلا، يخرب بيتك من حالك. يو تمشين، اذا ما عجبك البرغل تعالي لعندي، كلي عامله ابو بسطي وفتوش القطة. يلا. يو اذا ما عجبها خليها تاكل. تمشين لك عندي لساتني عم بحكي، يخرب بيتك من حالك، دغري بدك تاخذي العبرة وتمشي. قومي. يبلاكي بقت لك تشبكي لازقه علي. يبلاكي بحمى، لك كلمة كلمة تقبشوني كلمة. نعم. كلمة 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 كلمة. هدي شوي، هدي شوي. نحن عم نمزح معكم، نحن هون مثبتين كاميرات بالحديقة، تمام؟ شفناكم قاعدين عم تتناقشوا بالموضوع، قلنا بدنا ندخل ونعمل معكم مقلب. مصورين، بعد اذنكم اطلعوا لعندي، عندنا كاميرا هون، اعطونا bye لهي الكاميرا، وعندنا كاميرا هون. انا محمود كيرلي من منصة هيك بيروت، تمام؟ عندكم مشكلة بعد الحلقة؟ لا. ماشي، شكرا كثير.